ዜና መጽሔት سلام تعنا يهبلنا كبرات هدمت فنوميتنا 4.4 راديو اف ام مغلا علتاو زينا مصيحت فليمون له أب نايلومي زينا مصيحتنا حصرت زيناتات بزرزر نقربهم زيناتات زينا وزعن بيزنسن أكاتيتنا علنا أب زينا مصيحت نقربنا مسخم نصنح دما كده نصقاي ميري دموز بمداي تكنيك دما لول أورانه بحدلنا فلما قنا كند نتوتا زينا محبر لمعت تجري بالعلى 3.6 مليون برز تعدق 4 كمبيوترات نخلي برك بيت مرتي مدرجة نتشرة حجز غيره بيت مخري نقدن زفر محبراتن كتما مقلة أب كتما مقلة زحلفو معلتات زترأي نهري واقع نمرققع مس زملكتهم أكلات عداقع نمرققع حقا وسقمتي نموسادن سرحتي الناس سرحة كم زمزة وانا صحافي اتبيت مخري اي تبرها أركبة قليتهم بمخنيات عسرت حدا لكاتيت لعلى 10 كاري متر صفحات زبناو ماخل عداقان مهنات امنا كورنع كم استنبرة من محدار ورد حسا حابيرو كاب زيناتات وصادما أمريكا أب العلي عززتين أسوة صدراو جل حيلتات هتوزوها بدقة في السودان معكب أمبيرا نايزولن كالوتن زيناتات نباخم نافزحنا حبيرناكم كنصنحنا فلما بحصر زيناتات بيرو ماين إنرجن تقرأي بناي سقوط قال كيدان بروغرام بجت أوردا أبرقليج لازنبرا عبي نايماي تقام نمفتح بالعلي 7 مليون بر نلعلي 10 شح حبرتسب تدقام زقبر بروجكت مستماي تزازيمو ملو ناب قلقالو نخاتو سنسرعات رخكب تأساليتو مرخخاب كوميتي بيرو ماين إنرجن توكل بروغرام سقوطا قال كيدان تدقمتي محبرسب وردا ممحدار توكلت بيت مخري بورد أبالات عبيت عدن ما يقلقالو تامرار حان كيلاتاتنا بسترخبلو نت بروجيكت المسرح وعلي مسز أسرت تكالا أمزان لأخن ليلي تلهن رخكب سايت تفزيمو نايت رخكب كوميتي أبالن كونترات ممحدارن زغنو إنجنر هايل سلاسي كم زغلتو ازي نركبكم زلنا بروجيكت مستماي أب وشت حدا ورحي هنصوتو تزازيمو ناب قلقالو زوعل زرلو خوينو نايتي بامب متان ماي أب سكند 5 لتر زمن جو خوينو نايتي بانل أعمدما 13 كيلوات حاصور زكاتة مقانو بمحبار بنايت سريت سرحت كلت تزوي كوينو بشللتنس تبلاشو اتي كونتراكتر كم زي تقن فليتكم قبو كنكن محدران غيركم كتقاموا لكم كبلو حبيرهم وانا محداري وردا برقلي جلاز خونو ايت سيفا رأيا افت سنسرع ترخيبهم كم زبلو أبا وردانا زلو تقام مستماين مفتاح استقبر زعري نبيرو ماين إنرجين سوغطا قال كيدانن كمون كونتراكتر أبا زحزروان سرحت توقينو نابا قلقالو تكو علم مقبارو مسكنهم بمقلاز قصالي ناي زلو ناي كنكن محدران ات وردا حلافنت وسيدو كم زم محدرن بغصالي افت وردا زلو تقامات سفحتي مست مخانم دما توساخي حقز كم زدليوم حابيروم سراح مكايد ماي قلقالت وردا أبرقليج لازغنو ايت ولر فايل عالمو بقدعم زي تسرح سرحة بمسكان اتقبابي قولان تدرقن مستموخانو ماي نمركب حبرت سب يتقام بمهلو ناب قلقالوت زي اتوت زلا قدقواد حقاتي تكتكون ناب قلقالوت اتولو توستق دقاف تزقبرلنا كبلو اتحساسيبهم تتقمتي حبرسب بقدوم نهزبي كتما يجلا فولي تخرتيو بيرو ماين إنرجين مسوغطا قال كيدان بروغرام بمتحفر قرب بحيل صحي سرح مستماي بمسرحو مسقنوم بمقلاص نت بروجيكت قبو كنكنن حالوان ناكايدو كمتقمو قاليصوم كبل بيرو ماين إنرجين تقراي حابيرو محبر لمعت تقراي بالعلى 3.6 مليون برز تعدق 4 كمبيوترات نخلي برك بيت مرتي مدرجة نشرة حجز غيره أبتوان حجز ترقبو آيت نقصة قبر كريستوس متحبري بعل مويا ICT كم زجلتو تكالم أكل أب تمرتي صريتن أبيت النمرقات كابت صار حمزة حدا زغنة من ملأ بفيرتشوال زي صارحة كمبيوترات حدا غينن بالعلي 3.6 مليون بر زي تعدقة بزحن 4 كمبيوترات أب كتما شرن لاس اللازة زركب قال أي برك بيت تمرتي مدرجة نشرة
بحجز قديمنا نأمرار حقت بيت تمرتي انت نركب بسنك خوينات زعنون أو تتمرتي بوصانا ملقعو كم زك قللن بفلاي نتمهرو بأونلاين نزكايد فتنعم كم تحقزهم أرديهم توكالي بيت صحفة تمرتي كتما شرندا سلاسة ممهر زيناوي قبره هوت بوغنم بسنكي اب تقراي زبصح كوينا سعيو ابز بيت تمرتي كمبيوتر بزي مهلاو تمهرو اب تمرتهم عبي انقفات اندا خونه كم تصنحه ات لومي بمحبر لمعت تقراي تغير زول حجز زنا ادكم زخونه حبيرهم بتمساسالي ممهر كفلاي قبرهوت مكتر رأس ممهر ات بيت تمرتي بقدعم بسنكي ابت بيت تمرتي كمبيوتر زي مهلاون تمهرو تودار تسقينهم نخوتو ان تتقمو كم زموتون حزي ترخب زلو عدل بزوح تقم كم زكالن كالوت قبرت سرنايون دقاف نكقبرو تاويت عاربهم أبا موداتا تمهارو خالاي برك بيت تمرتي مدرقة نشرة كم زبالو أفتي بيت تمرتي تغليلو كمبيوتر بزي مهلاو مس كالو تمهارو تودادرت نخيخ كونو يزقمو كم زنبرون محبر لمع التقراي بزقبرو تحجز كمبيوترات حقوسات كم زخون يخون مبارح زون تقمو مدليو سلا زي تغرفة زملكتو أكال بتخرات نخسر حلو التحساسي ومكبل حبريتان ركبن كتماشران داس اللاسة وزلا أخو حبريتا يملخت كافنو 104.4 راديو في مغلز فنو على تاو زينا مسيحة النغزة لأيو بمخنيات مبل 51 عمت بعد 10 لكاتيت نحمسان شوعتن سدرا سواتن حربنياتاتن مسرح منبر مريت كم زعدله من محدار ورد حوزين قليزو حلافي بيت صفت من محدار أطعما مريتن معدنن وردا حوزين أيت أصبها مزقبة أبتا وردا حتو تتقامنت منبري مسرح المشت المريت نمملاز سدرا سواتن سدرا حربنياتاتن تباحلو بزوت ممرحن أواجن مسارت تجيرو ناتسرح مهلون نقصالون عقمن بايتان مسارت الناتقبرة أتي مسرح الدلاء مريت تنخيرو كم زغطل حبيرون حلافي ملعال هزبي ورد حوزين أيتا طعم قبر مدهن من محدارتا وردا من تلاو هزبي مريتن مننتن تقراي كبلو كبور مسواتن زخفلو جيغانو سزرا سواتن حربنياتاتن نمتببع قدام النسريو عقمو بزفقدو الناس رح كم زركب هابريهم كم غطلتان ايزدما اب عشل كتما عد حصان زركبو 50 شوعتن سدرا سواتن حربنياتاتن اب مبل 50 حدن عمد مبل بعل 10 حدا لكاتيت نمتبابع زغون مريت انتعدلهم حدرومن كبرتات لكاتيتن عقيمنا زود قلو علامة عبشتو كنبزحو يقبأ كبلو أي تدعم قبر مدن أغنزيبهم مكايدي سراح بيت مازاقجا عشال كتما عد حصا أيتا هايلا كيروس هايلاي قدم إلو أفتا عشال كتما نسسان حدن سدرا سواتن حربنياتاتن منبر زخون مريت نعسرت حموش تدمان مسرح المشاتن زخون بوتا كمز تعدلهم بمزخخر لعل حموش 1,000,000 بر كحساب بمخفال نحمسان شوعتن سدرا سواتن حربنياتاتن لومي عدلهم هلو بمحبار عقم بيت مازاقجا عشال كتما ترأي كمز غزل أفليتهم نتعدل تتقمت زغون وغانات بقدعم مريت كتعدل لأخم كاب زبهالو ننوح وان كم ستصبيون قرتا فتيرو لهم كم تسانحن بمقلات حزي زقبؤم مريت سلزرقابو حقوزات مقانم تزاربهم كبل حبريتان ركبن ورد حوزين حبيرو بمغنيات 10 حدا لكاتيت العلي 13 كاري متر صفحات زمنوي مأقل عداقان مهنات أمن خورنا كم سنبرة من محدار ورد أحساء حبيرو وانا محدار ورد أحساء أيتا مزيد باب كم زبلو 13,940 كلتن متر كاري نلعل 400 محبر سبنقادو تتكمتي زقبر نمهنات أمن خورنا حزبنا كل عين الشغطات بغربو زرخبلو من قدين مفتارن إلوون مسارة المعات بمسفاح محبر غطاو سدرا سواتن حربنياتاتنا مفتاح لعلو جام كلو يلوم حلافي بيت صحفة أطعما محدرة مريتن حفتي معدنن ممهر قبريوت كيدانا بوغنم درجو زحلو زبناوي مأخل عداقا نمهنات امنا خورنا انتنا قمت قطباوي تربحنت نباراي محبر سبنا أب مرققات العل الجام تلزلو هنسأتو تزازمو أب ربحان كوعل ناي كلاتنا مدقاف العل زحري يحاتتيلون እዚ ዘበናዊ ማእኸል ዕዳጋ ናብ ኣገልግሎት ክሳብ ዝበቅዕ ካብ ልቓሕ ጀሚሩ ኩለ መዳይ ፋይናንሳዊ ድጋፍ ብምግባር ከም ዝሕግዙ ኣብቲ መድረኽ ዝተረኸቡ ተወከልቲ ባንኪ ንግዲ ኢትዮጵያ ባንኪ ኣንበሳን ወጋገንን ገሊፆም እዮም
ተሳተፍቲ እትመድረኽ በወገኖም ኣብ ወረዳና ዘበናዊ ማእከል ዕዳጋ ንምህናጽ እምነኹርና መቕማጡ ነጋዳይና ካብ ገዛ ኸራይ ኣናጊፉ ንነባራይ ማሕበረሰብና ኩሉ ዓይነት ሸቐጣት ክረክብ ብምግባር እፎይታ ዝፈጥር ክብሉ ገሊጾም ክብል ሓበሬታ ንረክብን ወረዳ ኣሕሳ ኣብ ዝለኣኽዎ ሓበሬታ ኣመላኺቱ ኣብ ከተማ ሽረንዳ ስላሰ ዝርከቡ ናይ ሰለስቱ ምዕራፍ ስድራ ስዋኣት በቲ መምርሒ ሃርበኛታት ረቋሒን ዘማልኡ ኣብ ቀበሌ 04 ዕጫን ዘውፁ 830 ወገናት ሸኻል ተሸኺሉ መንበር ገዛ ከም ዝተዓደሎም ተፈሊጡ ኣብቲ ስነ ስርዓት ዝተረኸባ ወይዘሮ ማሾ ኣብርሃ ሓላፊት ቤት ጽሕፈት መሬትን ካዳስተርን ከተማ ሽረንዳ ስላሰ ከም ዝገለጾ ኣብ 2017 ዓመተ ምህረት በዝሖም 2034 ዕጫ ካብ ዝወጸሎም ስድራ ስዋኣት ኣብ ባዶ 4 ቀበሌ 830 ዕጫ ንዝወጸሎም ስድራ ስዋኣት ሸኻል ተሸኺሉ ከም ዝተወሃቦምን እዚ ዝተወሃቦም መሬት ክሽየጥን ክልወጥን ከም ዘይብሉን መዘከርታ ስዋኣት ክኸውን ከም ዝግባእን ዝሓበራ እንትኾና እቶም ዝተረፉ ስድራ ስዋኣት ኣብ ቀበሌ ባዶ 3 ዝበጽሖም ካሕሳ እናተኻሓሰ ከም ዘሎን መሊኡ ምስተጠናቀ ኣብ ዝቕጽሉ ሰሙናት ሳይት ፕላን ናይ መውጻእን መሬት ሽኻል ናይ ምሽካል ከም ዝካየድ ኣርድኤን ኣይተ ገብረገግስ ብርሃነ ሓላፍ ቤት ጽሕፈት ኮሚሽን ሓርበኛታት ከተማ ሽረንዳ ስላሰ በወገኖም መምሕዳር ከተማ ሽረንዳ ስላሰ ንስድራ ስዋኣት ናይ ሰለስቱ ምዕራፍ ናይ ነዊሕ እዋን ዝነበረ ሕቶ መንበር ገዛ መመላሱ ዝነኣዱ ኮይኖም ሎማዓንቲ ን830 ስድራ ስዋኣት መሬት ሸኺሉ ምርካብ ምጅማሩ ዘመስገኑ ኣብቶም ዝተረፉ ዕጫ ዝወጸሎም እውን ቀልጢፎም ንኽፍጸምን መሬት ዝረኽቡ ስድራ ስዋኣት እውን ከም ቤት ጽሕፈቶም ከይሽየጥን ከይልወጥን ኣድላይ ክትትል ከም ዝገብር ሓቢሮም ኣይተ ኣብራህለይ መኮነን ኣብ ወንበር ስድራ ስዋኣት ከተማ ሽረንዳ ስላሰ ከም ዝገለጽዎ ዕጫ ካብ ዝወጽእ ምድናጓይ ዋላ ይሓልዎ መሬት ተሸኺሉ ንስድራ ስዋኣትና መውሃቦም ንምምሕዳር ከተማ ሽረንዳ ስላሰ ከም ዘመስገኑን ኣብ ዝቕጽሉ ንዝውሃቡውን ብእዋኑ ተፈጻምን ክኸውን ጸዊዖም ኣብ መወዳእታ መሬት ዝረኽቡ ስድራ ስዋኣት ከም ዝገለጽዎ መንግስቲ ንስድራ ስዋኣት ዝገብሮ ዘሎ መሬት ንኽረኽቡ ክሳብ መምርሒ ውፅኡ ምስርሑ ዝምስገን ከም ዝኾነን እቲ ሎማዓንቲ ተሸኺሉ ተዋሂብዎም ዘሎ መንበር ገዛ ሰሪሖም ብኣግባቡ ከም ዝጥቀምሉን ገሊጾም ክብል ሓበሬታ ርክብን ከተማ ሽረንዳ ስላሰ ጸብጺቡ كدانا حزرما بحصرتي زحزنايم زيناتات زازيمنا علينا بزرزرنا بنقربهم زيناتات كنسكرينا بيت مخري نقدن زفر محبراتن كتما مقالة أب كتما مقالة زحلفو معالتات زترأي نهر واقع نمرققع مزبل كتم أكالات عداقا نمرققعن حقا وسكومتي نايمو سادن سرحتي نات زرحة كمزمتة وانا صحافي بيت مخري ايتبرها أركبة قليتهم زرزرارنا يوم وقنات بقدوم أبي توصن مسارة وشغطات بفلاي دما أبي زيت بلعي والسون من محياشات واقع كم استقبره قاليتهم يوم كيروس حدوش توسخلوه أب كتما مقالة بزوزعو ودعاوي زيخونو حابريتاتات من قصقاس نقد كتما مقالة زي نهارو اللخوناتات تفتير يزبولو وانا صحافي نقد نزفر محبراتن كتما مقالة ايت برهركبه يخون أنبر مس زملكتهم أكالات عداقا ناي مرققعن حقا وسقمتي ناي موسارن سرحتي انا تسرحة كمزمات قاليز وان كونتات عداقا خنرخ لنا كونتات عداقا لزاوع نقرات كم زلو يوم درقا تم حراو ميدياي توره نا كوينات ورن النيو حدا حدا يقنت سب لا تلامدو بمخالو تعداقا قاعد رأيان تم خنياتات لا لمدوم سلازو خدس اي چبطاتن لا لبل يردو الله تمجمر يقن عبي من نقع نيرو كوينات حمت معالت التعلوني مسالي كله عداقايون شيات ايون عبي من نقع سلازو نورو اقا تزاوي نيرو كاراون دارقا لا تود اخيد نيرو هزقن بحدش مردد اتغيرو مسنا قاداي نقدن قصرن كتما مقالون حاويرنا زنقر كرقاقع لا تقبر مسمصه تم حد ጫፍ ለኸዱ ድማ ስጉምት ላ ተወሰደ ካብ ነጋደውን ለው መዛሕቲኦም ግን ዘሕጋያን ነጋደ ኮይኖም እዮም ተረኺቦም كم جلس عيت برهركب واقع مسألة وشقطات نمرقع بستجبر جوسقاسن حقنا مخبار صراحة وسن مرقع كم استفدت أرز جلس وخينهم بفلاي عب زيت بالعيز حشم مرقع واقع عداقات فتيرو كم زلو عبرهم
زوف مسرتاوي شقط ግን ትድኻ ሕብረተሰብና ብፍላይ ታሕተዋይን ማእኸላይ ለለው ሕብረተሰብ ልጥቀመሉ ስለዝኾነ ንሱ ድማ ለጊዜ ይልገዝ እምበይ ከኸዝን ከቕምጡን ስለዘይኽእል መጠባበቂ ጭናቕ ይጉዳእ ይዛባዕ እዚ ድማ ክሪኦ ከለና ቆረብ ሒሽ ለለ መሰረታዊ ሸቀጣት ብፍላይ ኣነ እዚ ከም ተዓዘብክዎ ተን መሰረታዊ ካብ ንብለን ቅድሚት ትርአ ዘይት እንድያ ዘይቲ ጣዕሚ ኸይዳ ነራ እዚ እንደገና መሊሳውን ጽቡቕ ወሪዳ ነራ ምርዳእ ምስ ዘገበርና እዚ ከዓ ተን ህዝ ለኣተዋ بخبار متين بذول لما قلت وسخر إن الله جن نفت تونش وإنه وراي كده هايتين كل تشحن هذا ميتي كل تشحن كل تميت خوابي يزل له زي تنحى مشتليترو ሕብረተሰብ ተረጋጊዑ ስሩዕ ምናብሩ ክመራሕ ከም ዘለዎ ዝሓበሩ ኣይተ በርሀር ከበ ብፍላይ ዝውዝዑ ካብ ሓቂ ዝረሓቁ ሓበሬታታት ሕብረተሰብ ናብ ዘይኾነ ምድንገራትን ዓደመ ከም ዝኾነ ዝገለጹ ኮይኖም ነዚ ንምትዕራይ ድማ ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ በብእዋኑ ናብ ህዝቢ ሓበሬታ ከብጽሕ ከም ዘለዎ ገሊጾም መንግስቲ ዋናው መግለጽ ይፈልሎ ሓበሬታ ኸወሎ ኣብ ጭንቅን ማሕበራዊ ሚድያን ለናግዑ ሕብረተሰብ ስቁል ካመርኣይ ዘይ ሓላፍነታዊ ከተማ ምሕዳር ይኹን ክልል ኣውዚ መግለጽ ይሃ ሰላም ምዃኑ ናውዚ ለኽይድ ነገር ከም ዘየሎ ብፍላይ ዝልባረቑልዮ ነገራት ህዝቢ ሽብር የትውሎ ሓደገኛ እዩ እዚ ህዝብናውን ይበርስሎ ይጠፍሎ መናእሰይና ካልኣይ ዕዳጋውን ክዛባዕ ከይዛባዕ ዝሓበሬታ ይሃው ከምዚንየና ትኽግለጽ ለኽእል ህዝቢ ለረጋግዕ ነገር መግለጽ እንተሂቦም ዝሐሸ ኾን እዩ በዙይና እንሰርሕ ለና ለመረጋጋዕ ዘዘራረብና የነበርቲ ከተማ መቐለ ብግድአን ኣብ መሰረታዊ ሸቀጣት ውስን ምንካይ ዋጋ ከም ዘሎ ዝገለጻ ኮይነን ሕብረተሰብ ድማ ብዝተረጋግዐ መንፈስ ዕዳጋ ንከካይድ ሓቢረን سمي صبي بحال كنتات عداغا نمقرنا هزد حنين نشي لوطنيو كم يلي اصلت لوطو يرجع دريني هذه عداغا كراغاغ علو كاو سكع محرس كع كجزلو شيما تراغاغي كجزلو بسرحتنا بلوزاتن تمرتن نكون زميلكتهم أكلات بقربا ككتاتولونان نزلوا تجمعاتنا مفتحي كناديلنا نقبا قبلا عبد سرحتي سيفتينيت تحايفا نستفل عليه أمامات سرحة وجنات عبيران إذن وجنات بسرحتن نبذ العلى بركين خبازحة فوليك ولا احتاج جبر لن يقبلوا دما هذا من محدار كتما مغلب بيتصحفز زفر كتبا متحور خيد السرح دانت أي تعلم سجل قبر هيوت قليزهم زرزرو مير دومز كتغرويا ببروغرام سيفتينيت حائفاً أب مربح دورهن كالأوت سرحتن توافيراً عرسنن صدقنن زت أورا وجنات كم تحبرقو تسرح كاب زجمرة حد عمت كم زعوت أران استمال أدقف ولا قات زي تجبرلن ناب سرح وفيراً مملاسن جن نقص علي زلون تسفا نخلملم كم زجبران قليتان زجمرنا يا خازا سيفتينيت نجمري ماتي تشن 10 شعتن حد عمت نجرنا تقرش 53 شح مثلا الناجن ودياو نابدر هياتي أنا ماتي دره سلاز نور برجعي ودياو نابدر هياتي كشاف هذه بتمرت أيو أيهن صبوا لخن كسلالو يمزولو መንግስትና ጽቡቕ ኣደራጅዩ ልድኻታት ይጠቅም ኢሉ ኣዋጻጽ እዩ እንትን ኢልና ደሎ ኣብቲ ውሽጢ እሱ ብዙሓት ስድራ ስዋኣት ኣለና ቆልዑት ሒዝና ብዙሓት ድኻታት ኣዴታት ኣብ ገዛ ተዓፅየን ዝውዕላ ወፅየን ንኽሳተፋ ኢሉ ሂብና ደሎ ብጣዕሚ በዚ ነመስግን ካብኡ ቀፂሉ ግን ምስቱ እዚ ዘለዎ ዝሓገዘና ሓገዝ ድጋፍ የድልየና እዩ ብስራሕትና ብሉፃትን ተመረፅትን ክንከውን ዘለውና ፀገማት ንክቐረፍ ዝምልከቶም ኣካላት ብቀረባ ክከታተሉናን ንፀገማትና መፍትሒ ከናድዩልናን ይግባእ كبلا تلابين أنا زحت حتى جن مسرح بوتال لأني يو بدأ أنت تهوى مسرح بوتال لأني جن ما شت أي فونن أو جت أريزني فرق دعروش تيجي ما تيجو نخاطر ما خمس خليه جن قاحون نواني أنا نايدره ما تيجو قاح شيء تكله دره شيء تكله نتصدق إن النوع قاحش كان أو دكان يو جن دره شيء تكله على جاجن ما شت يلين ما تيجو كأوان أنت إذا حسيت ما شت يصير له ما شت إن حر هوا ما أخذ كتما ما شت إن حر هوا تندرهن تناسى حريد كا أشكا كونتينر إن حر هالي كهينو بدم بورقة كلت إفكا شطلت خيل من قدقون إلا نزق يتدليتي أنا مالتي بس حدر سلذ الرابح حريدة بدم بستخاخيلة بس قادر هقول شيء سلذ غير حتى ناي مشت أبتاي وهوا نزول فأنا مالتي توديو كاديو وي ناي لقحته ما تشيديو كنسرح ندلينا إحنا ونلنا حبوا لنا من ما كعلينا من قست متشم زيج ورايلو من قد إذا خفت نبر موسي أي خالص لنا ترى أنفت كن كفت لنا كن كوبز كنت أنكر لنا بعنا يليز حسب بزي حساب كن كحجزنا إحنا من قستنا هنحجزه سمنا عنا كحجزنا دقف يدلينا
ተደራጂ ኸነ ምስራሕ ናይ ዝለቃሕ ዝበልኩ ውዳው ናይ ደቂ ኣንስትዮ ገይሩ ናይ ቦታ ተሽምቡን የድለና እዩ ደቂ ኣንስትዮ ብስራሕቲ ሴፍቲኔት ተሓቂፈን ኣብ ናብረአን ለውጢ ንኸምፃ ብኩለ መዳይ ንክሕገዛን ናብ ዝለዓለ ብርኪ ዕቤት ቁጠባ ንክሰጋገራን ፍሉይ ቆላሕታ ከም ዝግበረለን ኣብ ምምሕዳር ከተማ መቐለ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ቁጠባ መተሓበሪ ከይድ ስራሕ ዳኣንት ኣይተ ዓለም ሰገድ ገብረ ህይወት ሓቢሮም احنا ክንድግፈን ንኽእል ንዓተን ኣብ ሕድሕድ ክፍለ ከተማ ብቶም ዘለውና 33 ሓደ ማእኸላት ኣብ 7 ክፍለ ከተማ ኣብ 33 ጣብያ ወይ ከዓ ሓደ ማእኸላት ብዕዳጋ ምትእስሳር ናይ ኢንተርፕረነርሺፕ ናይ ስራሕ መንፈሰን ምንቕቓሕ ተመረፀ ናይ ጽቡቕ ምንቅስቓስ ሃልይዎን ብውዳዊ ኮይኑ ዝመጻ ብፍላይ ድማ ኣብ ናይ ማኑፋክቸሪንግ እና ኣብ ናይ ከተማ ሕርሻ ዝነጥፋ ቦታ ዝሓትት ስለ ዝኸውን ከከም መድላይነቱ ቀጸልቲ እንዳተረአ ክግበረለን ዝኽእል ድጋፍ ክንገብረለን ኢልና ኢና ንሓስብ نقصل لنا كبرات سماعتنا كبرتات تجري بمعقب كم أمنتنا تخبابيرنا تخائلنا سلام كن سرح جبا قبلو وانا مكير سرح تكال جبار سناي ايس ايتا بسرات مسفن حبيرو ايتا بسرات نزبلو انقلوت فقرن سلام بزبل حساب بمتحبار تكال جبار سناي ايسن حفشو بيت مخرج قدات اسلمنا تجرين نح حدميتيس دراسواتن زقوماتن وجنات تمزابلتن أبي استجبره مدلو صوم رمضان أفتريو بينام هايلاي توسخلو بمتحبارات كالجبار سناي ايسن حبشاو بيت مخري قديات سلمنا تقراين نحدميتس دراس واتن تمزابلتن صقومات وغناتن انقدوت فقرن سلامن بزبل حساب زمو غنات ابيص عمر رمضان كبر نخصمعهم ناي مفتار مدلاو استخايدن تخون افتي مدلاو استرخبو وانا مكايد سراحت كالجبار سناي ايس ايت بسرات مسفن كم زبلوون كبرتات تقراي بمعقاب كم امنتنا نفلالاينن تخائلنا ان تخابرنا تدغاغفنا سراحدنتن سلامن كنسرح يغبا كبلو حابيروم مسلم وجناتنا أب استفعلها مع قوي مع كنات نزلوا مسلم وجناتنا ساتمون قوم بتمساسالي كم هاجرهم بحقوس كبر تسمعوهم نخفتروا كيس تماثلون أبزي قلت كون زلوا تكلنا عيس زي عتوب زدقفوا كبرتات تجري ناي استفعلها أمنتات كبارن مكأعلن تتأنخيروا من تان كأزلون زي كابزلوا زل على دليتيو مالتيو زي انقدوت فقرن سلامن مبر انقدوت أخلما يا أخوني كافتي انقدوت يفتقر بتوسخي العلم يتسخونو هزاونتي وغنات تكالنا عيس أب عيد أب بعال عيد زخدنوو عيد مبارك زبل صحف زلو خدان أركيوي زي بعال رمضان مزفلت بزعبا مبلع مستايد راحته خونس بزعبا لكسي تسفا كمون زي ولو بمكفالن سجلس عبي بعال مهانو وانا صحافي حفشاو بيت مخري قديات سلمنا تقراي حج محمد كحساي بوغنوم تكال جبار سني ايس نسصقم وغناتن تمزابلتن دراسواتن زغبر زولو سراح زدغفيو دحر مبال فلاي دما ابا منغو امنتات زولو كبرم نكالن مدلدال سرح مسرحتي كبل بينا مسجن كبلو غليصوم جبار سناي تكال ايس بتعمي قدم كبل اب طورنت يكون قلب طورنت ببعمتو او رمضان ناي افطار بروجرامن ناي عيد بروجرامن دادالو زمصن تخون ببعمتو عوي ነገር بفلاي دما افتي زبلع السانولو غزي بزخونه ملكعو نتمازابلتي ندحجزه مصيمو كاب لبينا نمسجن تكال ايس بتعمي عوي اخبرت لنا بفلاي دما سرح مكايدي بسرات نزو غدازي امونغو امنتات حدنت مفتار مكبار كمص مغوارو بتعمي عوي نغريو خصاناي اسلامي كيتهالنا هايمونتنا بززو مسرت حدا امنت كيتدافع كمزلنا كم تغارو صقمنا نحلفو ايمو كلنا بفلاي دما افلي زبلو خزي كلنا ابصوم نركبمو كريستيان احواتنا ابصوملو احنا دما ابصوملنا فطاري نخلنا قبلنا صلاه دعاء كنغبر يغبا تي انغدوت استغبرلهم وغنات بغدوم ازي استغبرلنا سناي تغبارنا مسغنا كالوت تكلاتون كسعوي يغبا مسبلوم بعلنا سرحنا عرسنا نخلولن عدنا نملسلون سرح دما يسرحلنا يلوم ومنا مامور بحال زما صاحبلو وردا والقاي ازي حجي صبو تغيرلنا زلو بايس صبو ناي رمضان فطر غيرمنا زلو ما شاء الله صبو كفت صبان كاينا استماسل اي كتات كنا زلنا تفنقل كاينا استماسل مسانا نعرف فطر صلاه غورنا طعم مسكين كم سنة أيتا استمثلنا صار مسلم مقالة صار أيس صبوا جيرمنا صبوا فطر جيرمنا قال لي لا أنا محمد طاهر بهال عمر عينا مثل خنا قلنا حيز جيرور زد جزاز حونا إن شاء الله ربي يوصله عدنا أتينا لما زحنا نفكرنا نزارو ربي جبرنا عدنا أتينا صبوا جيرور زل جورنا رمضان ثلاث زي بهال تعادة زلوا ناي خير ناي بركة جيرور زلوا إن شاء الله ربي عشان تعنا ربي هبنا ونعدنا أتدعى جورنا بمسارات سممعنات وعلى بريتوريا زاقيدنا مربتنا كنملس بزي مخالنا حزون زخفة حسوم هيوتنا حلفا لنا كبلو أبي طبيعت عنا مغلا زركو تمزابلت معراب تقراي مررتهم قليتهم
እቶም ተመዛበልቲ ወገናት ወሲኾም ኣብ ልዕሌና ዝፍጸም ዘሎ ሰልሕታዊ ጽንታ ኣካላት መንግስትን ማሕበረሰብ ዓለምን ድማ ህጹጽ መፍትሒ ከናድዩልና ይግባእ ክብሉ ሓቢሮም ኣለዉ። መሳርሕትና ፊልሞን በየነ ዝርዝር ዜና ኣሰናዲዩሎ። بمسرت سممعنت وعلي بريتوريا نمربتنا كنملس بزيم خالنا حزون حسم هيوت نحلف لنا زبلو او طابات عنا مقلم تعاقيوم زركبو تمازابلت معراب تግራይ بمخانو دما ناو نور مربتنا تمليسنا كاب تصباينت خنناغفن هيوتنا دما عرسنا خنمرحن ندلينا خبلو غليصوم خزي اب حماق كنتات لنا قدم حز خمس فلت ابنا يعلنا مريت ابنا يعلنا محوراو نبره صبق هيوتنا مرحنا نيرنا معراوي فلتي ناي تግራይ هفتي لذي كل هفتي تግራይ اب معراوي زلو اب معراوي زل هفتي تግራይ حزت حدقنا لنا نحنا طرح زكنا تحنيقنا ناس بخساد حزب تግራይ زحنيقومنا زلو ስለዚህ እናመረበትና ተመሊስና ናፍቲ ንቡር ህይወትና ክንምለስ ንደሊ ካብ ልመና ክንወጽ ንደሊ ካብ መከራ ክንወጽ ንደሊ ሕዚ ክረምቲ መጸ ብዝናብን ብቁርን መከራና ንረክብ ሓጋይን ተመጸ ብንፋስን ካልእን ጥሜትን ንሕለ ደቂ ዓድና በዛዊኡ ልዕለው ክንዳ ተደውሪ ንሰብ ቁሪ ንፋስ ኣዛዊኡ ልዕቦም ኣለው ረድኤት መጽ ሓርጂ ቋረ ተፈላቀላይ ዘሎ ሽግር መቸም ናይ ኩሉ ናይ ትግራይ ኩሉ ሽግር እንዲዩ እቶም ተመዛበልቲ ወገናት ወሲኾም ብፍላይ ህፃናት አቅሞም ዝደኸመ አረጋውያንን ካልኦትን ኣብ ከቢድ ስቃይን መከራን ከም ዝርከቡ ድሕሪ ምግላጽ ጉድሳት ተጋሩ ንዝገብሩና ዘለው ሰብኣዊ ሓገዛት ድማ ልዑል ምስጋና ኣለና ክብሉ ሓቢሮም ህፃውንቲ ብሕማም ነፍሶም ካፍቲ ዝነበርዎ ደረጃ ወሪዶም ኣብ ኣፍ ሞተሎም መዋሊቃት ስለዚ ኣብ ሕማቅ ኩነታት ኣሎ ተመዛባሊ ዝብላዕ ይብሉን ዝስተ ይብሉን ህዝቢ መቐለ ነመስግኖ ብስኻለ መጠን ኣብ ጎንና ኮይኑ ተጋሩ ስለዝኾና ንሕና ዘርኢ ከይበርስ ንሕና መንነት ክህሉ ናይ ባዕሉ ዝከኣለ ይገብረሎ ካብ ክዳን ጀሚሩ ካብ ዝብላዕ ክሳብ ጫማ ዝርገጽ ኩሉ ኣብ ጎንና ኮይኑ ይሕግዘና ኣሎ ቆልዑ ደቀቅትኒው ኣረጋግትኒው ከም ዓበይቲ እውን ምንም ስራሕ የለን ከፊሎም ሰላ ህዝቢ መቐለ እዮም ከም ኢሎም ነውርሉ ክሳሕጂ ህዝቢ መቐለ ድጋፍ ዘይድግፎም ነይሮም ኣብ ደረጃ ክሳሕጂ ሳይሞጽ ነይሮም ህይወትና ተርፊዮም ዝተርፈሎም በር ምንም ዝግበረሎም ኣካል መንግስቲ ሓበሮም ሰብኣዊ ሓገዝ እውን ይመጽእ ሓርጂ ይቋረጽ ኣጋዊ ይኩነን ዘሎ ኣብ መወዳእታ እቶም ተመዛበልቲ ወገናት ከም ዝበልዎም ኣብ ልዕሊና ዝፍጸም ዘሎም ስላሕታዊ ጽንታ ብኣግኡ ደው ክብል ይግባእ ድሕሪ ምባል ኣካላት መንግስትን ማሕበረሰብ ዓለምን ድማ ነቲ ገጢምና ዘሎም ከቢድ ጸገም ህጹጽ መፍትሒ ከናድዩልና ይግባእ ክብሉ መረረቶም ኣስሚዖም ትግራይ መንነት ዘለና ህዝቢና ናብ መንነትና ክንምለስ መንግስቲ ትግራይ ዚ ልዕሉ ቃለው ህይወት ክሰርሕሉ ይግባእ ህዝብና ይጸንት እዩ ዘሎ ብሰላሕታ ስለዚ መንግስቲ ልዕል ትኩረት ህይወት ክሰርሕሉ ይግባእ ልዕልማንም ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዝኣተው ውዕል ፕሪቶሪያ ናብ መረበትና ክንምለስ ንደሊ ኣብ ዓድና ከይድና ሰሪሕና ዓስና ክንኽእል ንደሊ ስለዚ እዚ መንግስቲ ክሰርሕሉ ይግባእ ውዕል ፕሪቶሪያ ሓቀት ተፈሪሙ ተግባር ግን የለን ፌደራል መንግስቲ ግን በዛ ሓሳብ ክምለስ ይሁን ክልቲኦም መንግስቲ ይጨቃጨቁ ህዝቢ ግን ኣብ ምስቅልቅል ነው እዚ ተረድእ ግን ፌደራል መንግስቲ ሓደ ኣይ መፍትሒ ገብር ኣሎ በር ኩሉ ዜ ካብ ለማ ንኾንካ ካብት ነበር ንምንታይ ኣብታ ዓዲ ካብታ መረበትካ ወላ ብጭኻራ ፋሕቲርካ ዘይትፈልየ ዝደለናዮ ሰላምን ልምዓትን ክንሐንጽ እንተኾይና ፖለቲካዊ ኣፈላላይና ንጎኒ ብምግዳፍ ሓድነትና ኣጠናኺርና ህላወና ከነረጋግጽ ይግባእ ኢሎም ዘዘራርብናዮም ነባራት ተጋደልቲ ነበርቲ ከተማ መቐለ እቶም ተጋደልቲ ወሲኾም ህዝቢ ትግራይ ለምውን ከም ቀደሙ ሓድነት ወስጢሙ ዝተመዛበለ ህዝብናን ግዛታዊ መሬትናን ንምርግጋጽን ዘለው ጸገማት ንምፍታሕን ሰላማዊ ቃልሱ ከሕይል ይግባእ ኢሎም ኣለው። ገብረዋህድ ዳንኤል ተወሳኺለው ህዝብ ትግራይ ብሰላስ ጡም ሓድነቱ ንመንነቱን ህላውን ካብ ዝሽርሽሩ ነገራት እናመከተ ሰላሙን ሓድነቱን ዓቂቡ ንዘመናት ታሪክ እናሰርሐ ዝመጽእ ህዝቢ እዩ ስለዝኾነ ለምውን ገጢሞሞ ዘለው ውሽጣውን ደጋውን ጸገማት ንምፍታሕ ዘሎ ፖለቲካዊ ኣፈላላይ ንጎኒ ብምግዳፍ ከም ተጋሩ ህላውና ንምርጋጽ ሓድነትና ኣብ ምጥንኻር ኣበርቲዕና ክንሰርሕ ይግባእ ኢሎም ዘዘራርብናዮም ነባራት ተጋደልቲ ነበርቲ ከተማ መቐለ ተጋዳላይ ኣባዲ ገብረ ገርግስን መለስ ከበደን ሰላም ክመጽእ ተኾይኑ ንደለና ይኽምለሰልና ተኾይኑ ተረጋጊዕና ክንነብር ተኾይና ላው ንውርና ክንምለስ ተኾይና ተሓቢርና እዩ ሓደ ዓይነት ኣምሳል ሓደ ዓይነት ኣካል እንተኾይና እዩ ኣብነት ቅድም ኢሉ ቅድሚ ዝኹነታት እዚ ምፍጣሩ ህዝቢ ትግራይ ተይተኣከበተለ ተይተማኸረተለ ከም ዝተማኸረ ከም ተኣከበ እዩ ነይሩ ሓደ ልቢ ሓደ ሓሳብ ሓደ ዕማም እዩ ነይርዎ ቱ ሓድነት ከዝውን ከም ህዝቢ ስፔሻሊ ከም ተጋሩ ኮይና እውን ብዘይ ሓድነት ምንም መዋጽእ የብልናን ከዝውን ወደፊት እውን ሓድነትና ኣጠናኺርና ኳንያ ሓንቲ ትግራይ ንእሽተ ህዝቢ ኣለና እናበልናስ እዚታት ብጣዕሚ ሓደጋ እዩ ብተወሳኺ ንደልዮ ሰላምን ልምዓትን ክንሃንጽ ኣብ ሓድነትና በርቲዕና እንተሰሪሕና እዩ ዝበሉ እቶም ነባራት ተጋደልቲ ብፍላይ ድማ ዝተማዛበለ ህዝብናን ግዛታዊ መሬትና ንምርጋጽ ሕዝውን ካብ ጸላእቲ ዝንዝሑ ሓድነትና ዝሽርሽሩ ብሓደ ኮይና ክንምክቶምን ሰላምና ክነውሕስን ይግባእ ክብሉ ኣገንዚቦም ዝኹነታት ትግራይ ኣጋጢምዋ ዘሎ ክልቲኦም ኣብ ተኸፋፈሉሉ ሕብረተሰብና ብኡ ልክዕ ከዓ ላብ ለይረብሕ ላብ ጫፍ ወሪድኻ ላብ ቀጠና ካብ ዞባታት ወፂኻ ካብ ወረዳታት ወፂኻ ካብ ጣብያታት ወፂኻ ላብ ቅሸት ላብ ጉጅለታት በፂሕኻ ልትነቃቀፈሉ ልትጸራረፈሉ ጎደሎና ኣለሽ ካልተኸደሉ ሰዓት ኢና ነና ሕዚ ግን ከምኡ ኢልና ሕብረት ንፈጥ
نفطر ده حدنت نفطر أي نفطر بمنم تأمر تجرواي كم تجرواي أو سلام أديو أحدنته أديو سلامو لحاتوته التوسد له مربوطه يكمل استخوينه لقبوهم تقمات كنركب تخوينا حتى كمل استخوين تحبيرنا تراي كله ننوعلو إجمالو ننوعلون وفيالو سلازي تولد خزون السلام بدم بيزدليو كأول الدناون سلام نادلينا أنا مسينا خزون سلامنا ندلي سلازي نتم تفناقتنا عندي حمش تعبت مولو أبصقين زلو نعوم كنرأى لنا تاريخنا غيب بلاشة مرحتنا وزيت أنكرم خسر حزول أمنة لنا أب موداتا وشت أون دقاون سجماتنا كن فتحهم قدام مرار حيخون مرحت هيمانوت نسلام حدنة كسوكن أبزة مردان أبرتي عن كسرحون تمن بارات تجارلتي مال أختم محلالي فهم حزبنا كم ربوت تفناقيلو سو سراش سو لصور حم فنا فتارة تيخونك أو جزء عوريدنا تيخونس لما ربوتهم كي تمالسو زخل حمش تعمتات لأكل متشوم خبيدي وذيك المجلس تقوينا استنا وخزون حدنتنا الرجاجيتنا مننتنا فليتنا أو حدا متكل أو حدا مرجع تقوينها تجراي النتي كتوجع تقوينها كتحسب تقوينها زي ملسنا جريلا كملسي نتستيمون لو نورك ملس تقوين جن هذي أنا حدنتي ولاي هذي تجرا خزون أبوتو خمس ولا إلى عمي ولا أنا خالي أفلالين الرأي أفلال كل خليه تجراي النتي كن أمر بوتي إني حزبنا جن خزون حدنا تخط أنا خرج تناي بوليتيكا فلاي هاللي حزب جن بوليتيكا فلاي بناجلي يقولون فلالي يقولون حدنتو كم تناي أدم حزب خزون مسؤول ولا تعليون تا حدنا تخط أنا خيركا من سلام كاسك زوجي خوينو جن أنا خيرو بوتوخس أن حلو زول أمنة لنا زينا مزيت زعلت ناقد صليو حزد ما ميري بكاب وصاي نريم زيناتات كنسجر حقاو فقار زلو غازيطنياي ناب تግራይ كيجيش بفيدرال تاجيد كبل ግልጋሎት ዜና ፈረንሳይ AFP ገሊጹ أمريكا أب لعلي عززتين أسوات صدروا وجل حالتها تهزوز وحبدقة في السودان معقب أمبيرا نايزبلون كالوتن زيناتات وزادما مسارحتنا برهانو اللاي كم سعب كأربايو يا مسكنة حقوق فقد زلوا جازتني نبى تجري كي جيش بفيدرال تأجيدو كبل جلجال زينا فرنسا AFP جالسهم أبى إثيوبيا حقوق فقد زلوا وكيل جازتني جلجال زينا فرنسا AFP أبى تجري أتيكت نزح زم مدب جعزة بمنجست إثيوبيا كم تدخل كلا تتكل أبى زوج حبري تفليتهم تجازتني نبى شرند سلاسين مخارنا من قد أير أبى زعتولو كبا منيستر قديات وصاي إثيوبيا فقد يبل كان بمال جعزة كسرت كم استجبرة نمع زينا فرنسا بمتقاس أديس ستاندرز أبصيبهم أبا معرفونا فرت أديس هابا زركوا أولاد دحننت نمنتاي تبهيلا من تحتاتو إذا مرحي كاوت مالي ويكعا كابلو مجمرو تقبر أو زقبر زلو تأزازي كبلو ملاش كام ذهب وحبر وجل دب على وجاجة أنياتات حقوا فقاد نزلوا وكيل AFP منجست إثيوبيا دخل كل الجواب متحس مثل مركب حبريتها بمبالغ قاليت أولهم بزيت تحزوك قدم كبلون نسال استاف زها قال صرح جاجة أنياتات رويترز فقاد صرحهم كحدث كم زي خاله حمش تجاجة أنياتات أو كيد كم زلوا قالت كل التوكيلات دجوا اللي فقاد صرحهم كم تسرز بمقلات كنتات عودة ميديا إذا هجر أبدا تحساس بركي بس يحلو موالو أديس ستاندر تبصيبو أمريكا قبل علي أزت نقص وتدروا جل حياتات هصوصها ودقاف السودان مع أمبيرا أمريكا قبل علي سلسة أزت نقص وتدروا حياتات هصوصها ودقاف السودان مع أمبيرا لا قبل علي سلسة أزت نايتين عسة شمون توارح زغط على جملة قتلاتن مقدارن على فاشر بزلوم ترى بتوجل سرعتاون سفيحن قتلات كم زكاده خسيتو كفل جنزب أمريكا نتمع أبزن برول مجلسي RCF أبا وان كبابان ممرخ الفاشرن زسكح حوافر بهراو قتلات سكيات ميتين أتوا عامس انفتي مكبله كاسيسو ولا تكفلي وتادرات RCF سرعتاون سفيح قتلات مع سرتنت أتوا عامس كم تفصمون سبيلات حاويسو بزحت سبات كم استقتلون حبيرلهم اتوجله بعسرت تتشحات رئيسات بمقبار بمندادن بمجحفن مرتعتات جملة قتلات مدفع أبا سرعتها وفر كم استوافر خصصا تخون كافتون بخفل جنزب أمريكا على ما استجبر لهم سبات حدا برجالين جنرال RCF اتخفل الزبلاء عطقة سبيلات قتل بس اللي استقدها كم أول حدا ميجر جنرال عزاز RCF يركبوا مكبله رويترز أبصيبو أب أفريقيا بجبن سايبر زتات أرو شدش 250 حدا والكسبات أب تحت قطر كم زو علو إنتربول زتفعل على ملخاتك البوليس أفليتو إنتربول أب إكس جزء كم زحبره أب عسى شدش هجرات أفريقيا زركو تتأرتي جبنات سايبر أب قطر وعلم كبله جالي سلم تتأرتي زفتر وجبن بأونلاين إنفستمنت بزور موائل جنزب أونلاين نيل رحمة ملكة حجاب بمثال 400 مليون دولار جنزب كسرع أو 600 ميلو أتمول الكسبات كبز سرع وجنزب إنتربول كسكاب حزي 4.3
ሚልዮን ዶላር ከም ዘምለሰ ገሊጸሎም በትገበን ሳይበር ተጠርጢሮም ኣብ ትሕቲ ቁጽጥር ካብ መንጎ ዝወዓሉ ውልቀ ሰባት ብተወሳኺ 2341 ኤሌክትሮኒክ መሳርሒታት መጭበርበሪ ሳይበር ከም ዝተሓዙ ዝገለጸ ኢንተርፖል ተጠርጣርቲ ይጥቀሙሎም ዝነበሩ ልዕሊ 1442 መርበብ ሓበሬታታት ከም ዝዓጽዎ ድማ ሓቢሩ ዝተወደበ መጥቃዕቲ ሳይበር ብብርኪ ዓለም ብዘተሓሳስብ መልክዑ መምጽኦ ዝገለጸ ኢንተርፖል ናይ ሳይበር አጭበርበርቲ መስመሮም ንምታኽን እቲ ገበን ንምክልኻልን ሓበራዊ ምትሕባር ኣድላይ ከም ዝኾነ እቲ ትካል ዓለም ለኸ ፖሊስ ኣገንዚቡ حماس نجازا دقماي كم استقاطع أفليتم أبو كينات مس إسرائيل عويو التدراو موقعة زبطحن والسنت عدد السراويت سعنا حماس أبو مدروا دجازا زلوا بمحدراون تاون موقع أيضا النعكام زلوا قليتهم مسارات نبرت تخبابي توجلد حريتي بمنجنيات أمريكا استفدت ما تقصده مبال كابز تحاول لبوتا وتيون موزحة كفار مدروا دجازا دقماي كقاطع جميرا لهم من قستاو أقل قلت مهاب قبر مكابن تاوسر حتى مكيادن دما دقما جميرو كام زلوا أفليت لهم توجلد على 900 ታው ምድረ ዳጋዛ ከም ዝተቆጣጠረ ዝሓብር እንትኸውን ኣብቶም ነበርቲ ዘንብሮ መጠን ክፍሊት ግብሪ ብምውሳኹ የማርሩ ከም ዘለዉ ድማ ናተገለጸ እዩ حماس كم زحبروا غازا أبد حزوان أبد تحت أواجه زوان كم زلان نتخبى من محوين نورد فتاتنا مجمعين زتفلالي تقوم تسايسر كم زلون قليصو سراويت إسرائيل نوتدراو كم حماس كم زدخل مكان تقلصا وانا في صامتات جن تجوجلا أبل على سبيلا من محدار صلوا كم زي حدرا رويتارس أبسبو كيدانا حزدما ناب ناي موداتا زينا مزيت كنسجر كلنا ناب زيناتات بيزنس إنا كنحلف أب ولكن منقصاو فاينانساو تكالاتن بانكتات كاب زعقرو جنزب زدليو متن ترى جنزب وتأخ قبرو بزي مقالم أب لتاو من نبابرو من نقداوي منقصا عصو من تأقم كم زفتر لهم نبرتي كتما مايج أو قليتهم نازبلون كالوتن زيناتات بيزنس دما مسارحتنا تسفايت قابو كم تصعب كاروبايو يقني لي كبرات سمعتنا علتاوي صبصابات بيزنس كم صعبه كقرب لكم ين من كتالهم مسجنا نفتف لامي حبريت اخسجر ابي ولكن منقساو تكالات فاينانسن بانكتاتن موصات تفقدلهم متن ገንዘብ ውሕድ بمخانو نصقم كم استقالعو نبرت كتما مايچو ገሊጽም ابي ولكن منقساو فاينانساو تكالاتن بانكتاتن كابز عقرو ገንዘብ ዘድልዮም መጠን ጥረ ገንዘብ ወጻ ገብሩ በዘይ ምخالهم ابي علتاو መናብሮም ንግዳው ምንቅስቃስን ጸገም ከም ዝፈጠረሎም نبرت كتما مايچو ገሊጽማሉ ነታ ተፈቂዳ ዘላ መዓልታው شحبر نموزا كابلي ساعات شعات جميرا ريقاب محاز نقر نفاسن كم استقالع زقلصوتهم نبرتي أسن زوهابا زلوا متن جنزوون مسحز زلوا سخواقع عداقا زي ما تعطن مخانو عرديهم بمخنيات تحزيا قاتم زلوا حسرات موزا متن جنزب أبا كيد هنسا زلوا هنساتاتن منبر أبايتن كالو تطو كبل كم استقدر زقلصوتهم نبرتي بقزياو نتا بمعالتاوي سراح توافيرو زيسان حواقنات نتصبعينت كم استقالعون من قسي هسوط فتحها مطلو كم زقبا دما قليس أمالهم حالا في زفر قطوع محدار زوادو أي ترد أبرهان بوغنم محبرسب متن العقور جنزب كيوتس جدب منبارو زريا ملس أجم كم ساترن زملكتو أكل تمتخبلو كم زقب بعد ما تحساسيبهم أسعمنا دما كبرات سمعتنا بهراو بانك إثيوبيا شرف وصيب 5 واقع كعدقن كشيطن وعللو مسرزي $1 أمريكا 152 برنت 99 سنتيم تعدقو 156 بركشية وعلو نحد باوند سترلينج 203 برن 56 سنتيم تعدقو 207 بركشية وعلو نحد يورو 181 برن 28 سنتيم تعدقو 184 برن 9 سنتيم كشية وعلو نحد كويت دينار 409 بر تعدقو 500 بركشية وعلم نحد درهم 41 برن 5 سنتيم تعدقو 42 برن 49 سنتيم كشية وعلم نحد ريال سعودي 4 برن 79 سنتيم تعدقو 41 برن 61 سنتيم كشية وعلم
أسعينا دما كبرات سمعتنا على تاوي واقع ورق انتنري بعد 24 كارات ورقي درجات فوتو 9.9 نايز خونه مشيت واقع جرام 24 9.9 كلتن بركشيت وعللهم بعد 21 كارات ورقي درجات فوت 8.8 نايز خونه مشيت واقع جرام 21.9 بركشيت وعلو بعد 18 كارات ورقي درجات فوت 7.4 نايز خونه مشيت واقع جرام 18.6 بركشيت وعلو بعد 14 كارات ورقي درجات فوت 4.4 نايز خونه مشيت واقع جرام 14.5 بركشيت وعلو أب مودات هذا ما كبرات سمعتنا على توا كان نداد تنري بنزين لتر 120 برن 40 سنتيم نفطان لتر 120 برن 16 سنتيم كشيت وعلم على تاوي حسبكم زينات بيزنس نزي مسل نيرم مكتالكم مسكينه سلام ዕለታዊ ዜና መጽሔትና ቅድሜ ምዝዛምና ቀንዲ ነጥብታት ዜና ክንዘኻኽረኩም ማሕበር ልምዓት ትግራይ ብልዕሊ 3.6 ሚልዮን ብር ዝተዓደገ 48 ኮምፒዩተራት ንኸላይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ምድረ ገነት ሽረ ሓገዝ ገይራ ቤት ምኽሪ ንግድን ዘፈር ማሕበራትን ከተማ መቐለ ኣብ ከተማ መቐለ ዝሓለፉ መዓልታት ዝተርኣየ ናሕሪ ዋጋ ንምርግጋዕ ምስ ዝምልከቶም ኣካላት ዕዳጋ ናይ ምርግጋዕን ሕጋዊ ስጉምቲ ናይ ሙሳድን ስራሕቲ እናተሰርሐ ከም ዝመፀ ዋና ጸሓፊ እቲ ቤት ምኽሪ ኣይተ በርሀ ኣርከበ ገሊጾም ብምኽንያት በዓል 11 ለካቲት ልዕሊ 13000 ካሬ ሜትር ስፍሓት ዘመናዊ ማእኸል ዕዳጋ ንምህናፅ እምነ ኩርናዕ ከም ዝተነበረ መምሕዳር ወረዳ ኣሕሳኣ ሓቢሩ ካብ ዜናታት ወፃኢ ድማ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ኣዘዝቲ ንኡስ ወታደራዊ ጉጅለ ሓይልታት ፅፁሃብ ደገፍ ሱዳን ማዕቀብ ኣንቢራ ዜና መጽሔትና ብዝዛዚምና ምስ ዝተረፉ ምድለዋት ፈኖሚትን 4.4 ሬድዮ ኤፍኤም መቐለ ሰናይ ግዜ ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት